بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطاهرين الطيبين. Dans cette séance, on va faire un exercice d'application sous forme d'activité complémentaire sur l'étude d'un système composé de plusieurs corps. On considère le système matériel suivant. Le système est clair. Il est composé d'un chariot S1 de masse M1 égale 10 kg. Initialement immobile, peut glisser sans frottement sur un plan incliné d'angle alpha égale 30 degrés. Le chariot est relié à un bloc S2 de masse M2 égale 2 kg. On voit clairement que la masse de chariot est 5 fois plus lourde que la masse de la contre-charge M2 par une corde inextensible sans masse. Ces deux caractéristiques du câble auront des conséquences lors de l'étude dynamique du système. Passant par une poulie pleine de masse M 5 kg et de rayon R égale 20 cm fixé au plafond. À l'origine du temps, le système est abandonné à lui-même sans vitesse initiale. On lâche le système à lui-même. Le chariot, par sa masse, aura tendance à descendre le plan incliné. En descendant sur le plan incliné, il va faire remonter la contre-charge M2 par un câble inextensible et sans masse. Lors de déplacement de M2 et la montée, lors de déplacement de M1 et la montée de M2, la poulie réalise un mouvement de rotation autour de son axe de symétrie. Première question, représenter toutes les forces s'exerçant sur S1 et sur S2. إذا بالنسبة للسؤال الأول المتعلق بجرد القوى الخارجية المطبقة على الجسم S1 والجسم S2، فغادي نخليه لأن فاش غادي نكون كنجاوب على السؤال الثاني غادي نطبق القانون الثاني لنيوتن، وفي القانون الثاني لنيوتن غادي ننجز الجرد على الشكل. إذا السؤال الثاني اللي كيهمنا هو أن هذه المجموعة خلال التحرك ديالها فالجسم M1 غيتحرك بواحد التسارع A1 والجسم S2 سيصعد بتسارع A2 بحكم أن الخيط أو الحبل هو غير قابل للامتداد. C'est un câble inextensible, c'est-à-dire c'est un câble qui n'est pas élastique، لا يتمدد. وبالتالي لقيت اللي العربة تنتقل في المثال خلال ثانية واحدة بسنتيمتر واحد، فالجسم S2 غيصعد بنفس المسافة اللي هي سنتيمتر واحد. وبالتالي الخاصية ديال الحبل أنه غير قابل للامتداد كيخلي أن الحركة ديال S1 تنتقل كليا إلى S2، وبالتالي يمكن لي نستنتج بأن التسارع A1 في القيمة ديالو غيكون كيساوي التسارع A2. إذا الخاصية ديال الحبل أنه غير قابل للامتداد inextensible هي اللي سمحت لنا أننا نستنتجو أن A1 كيساوي A2. بطبيعة الحال في القيمة هذا التسارع A1 اللي كيساوي تسارع A2 هو اللي مطلوب منا أننا نحسبه ونسميه تسارع المجموعة، التسارع الخطي للمجموعة. إذا بطبيعة الحال باش نحسب التسارع A1 غادي ناخد كمجموعة مدروسة العربة S1 ونطبقوا عليها القانون الثاني لنيوتن مادام العربة تنجز حركة إزاحة مستقيمية. إذا البداية ديالنا باش نجاوبوا على هذا السؤال. إذا ثانيا détermination de l'accélération linéaire. إذا مطلوب هو حساب
التسارع الخطي في الآلة لا ماشين. إذن غنكتب جوج غادي ناخد كمجموعة مدروسة العربة. Le système étudié, c'est le chariot S1. Par application de la deuxième loi de Newton, تطبيق القانون الثاني لنيوتن، قانون كنا دابا كنعرفو أن مجموع القوى الخارجية المطبقة على المجموعة المدروسة كتساوي كتلة المجموعة المدروسة اللي هي في الحالة M1 مضروب في التسارع ديالها A1. الآن نيت غادي نجاوب على السؤال الأولاني، وهو أنني غادي نمشي للشكل وغادي نجرد ونمثل القوى الخارجية المطبقة على المجموعة المدروسة اللي هي S1. القوة الأولى بطبيعة الحال هي الوزن. إذن الوزن P1 هو شاقل نحو الأسفل. عندي توتر الحبل غنسميه T1 لأن الحبل كيحاول أنه يكبح حركة النزول ديال العربة T1. وعندنا تأثير السطح، قالوا لنا بأن التماس يتم بدون احتكاك. إذن القوة R ستكون فيها مركبة واحدة، مركبة منظمية، لأن كاين عندنا هنايا قوة على مستوى العجلات كنجمعوهم كلهم في قوة واحدة كنسميوها R1 اللي كتساوي في الحالة ديالنا المركبة المنظمية Rn. بحكم أن التماس مذكور أن التماس يتم بدون احتكاك. إذا في الجر عندي 3 قوى: الوزن P1، توتر الخيط T1، وتأثير السطح التماس بدون احتكاك. إذا هاد القوى اللي جردنا غادي نجيو ونكتبوهم في القانون الثاني. إذا العلاقة الأساسية غترجع لي هي P1 زائد R1 زائد T1 كتساوي M1 A1. من بعد نطبقو نديرو إسقاط العلاقة الأساسية على محور الحركة نسميه OX1. إلا رجعنا للشكل ديالنا العربة ستنجز حركة مستقيمة وفق المستوى المائل في هذا المنحى اللي هو نزول المستوى المائل أو المنحدر. إذا غادي نربطو به واحد المحور نسميه OX1 ونجزو الإسقاط ديالنا. فكنلاحظو أن الإسقاط ديال T1 غادي يكون هو T1 بقيمة سالبة لمنحى متعاكس. الإسقاط ديال R1 صفر لأنها متعامدة. والإسقاط ديال P1 غادي نحتاجو فيه زاوية الميل هي الزاوية ألفا. الإسقاط ديال P1 على المحور X هو P1X، وكنلاحظو بأن P1X يقابل الزاوية ألفا. إذا غادي نستنتجو بأن P1X تكون كتساوي زائد لأنها موجبة P1 سينوس ألفا. بطبيعة الحال الإسقاط ديال A1 كتسارع غادي يكون موجب لأن عنده نفس المنحى والاتجاه ديال المحور OX. إذا نرجعو للعلاقة ديالنا. الإسقاط ديال العلاقة الأساسية غيعطينا العلاقة الجبرية P1X زائد Rx زائد T1X كتساوي M1 A1. لاحظنا بأن P1X عطاتنا هي زائد P1 سينوس ألفا. الإسقاط ديال R1X عمودي على المحور OX عطاتنا صفر. والإسقاط ديال T1 هي موازية ولكن بمنحى معاكس غتجي ناقص T1 كتساوي M1. و A1X غتكون كتساوي A1 لأن التسارع يوازي الاتجاه وله نفس المنحى. إذا العلاقة النهائية اللي غادي نستنتجو من هادشي هو أن M1 جي اللي هي القيمة ديال P1 سينوس ألفا ناقص T1
كتساوي M1 A، لحقاش لاحظنا بأن A1 هي نفس التسارع الآلة اللي سميناها A. بدا شنو كنلاحظ؟ عندي باش نحسب A1 خصني نكون عارف T1، معنى أنني عندي مجهولين اللي هما التوتر T1 والتسارع A، وبالتالي هذا يقتضي مني أنني نلقى معادلة أخرى، لأن دائما خص يكون قد عدد المجاهيل قد عدد المعادلات. أنا أمام وضعية اللي عندي مجهولين اللي هما A و T1، ولكن عندي معادلة واحدة اللي حصلت عليها بتطبيق القانون الثاني لنيوتن على جسم S1. إذا الحل هو أننا نبدل المجموعة المدروسة وناخذ الآن في المرحلة الثانية كمجموعة مدروسة البكر. Donc on va changer notre système étudié pour prendre comme système étudié la poulie de rayon grand. إذا قبل ما نديرو الجزء الثاني كنطلب منكم تاخذوا الجزء الأول، تحطوا معايا العلاقة واحد مسألة ضرورية نديروها، لأن في الآخر ديال الفيديو ما غاديش نعطي العلاقة المطلوبة في التسارع، ولكن غادي نطلب منكم أنكم تنجزوها وترسلوها لي. إذا عندنا دابا العلاقة واحد توصلنا لها بتطبيق القانون الثاني لنيوتن على العربة. بحال اللي قلنا الآن غادي نبدلو المجموعة المدروسة باش نلقاو المعادلة الثانية، غناخدو كمجموعة مدروسة البكرة. البكرة بحال اللي لاحظنا أن خلال نزول العربة المنحدر البكرة ستنجز حركة دوران حول محور ثابت. إذا مادام عندي جسم في حركة دوران سنطبق القانون الثاني لنيوتن بالنسبة للدوران، واللي كنسميوه العلاقة الأساسية لديناميك الدوران. C'est le principe fondamental de la dynamique de rotation. المبدأ هو اللي استنتجناه في نهاية الدرس، هو أن فاش يكون عندي جسم في حركة دوران حول محور ثابت، القانون الثاني يكتب على الشكل التالي: أن مجموع العزوم القوى الخارجية يساوي توزيع الكتلة حول محور الدوران، يعني هو عزم القصور مضروبة في التسارع الزاوي تيتا دو. إذا باش نطبق هذا القانون هذا بطبيعة الحال غادي نرجع للمجموعة المدروسة ديالي اللي هي البكرة، وغادي نجردو القوى، وأي قوة جردنا نحسبو العزم. Donc on va faire un inventaire des forces extérieures appliquées sur la poulie. Force, c'est la force du poids. On a le poids P. Qu'est-ce qu'on remarque? On remarque que le poids passe par l'axe de rotation. Donc, le moment du poids par rapport à delta égale 0. Donc, c'est la première force P. C'est le poids de la poulie. Ce qu'on a remarqué, c'est que le moment delta du poids égale 0. Parce que la direction de P passe par l'axe de rotation. إن هناك تقاطع ديال خط تأثير الوزن مع محور الدوران. القوة الثانية هي تأثير محور الدوران، نسميوها R، ونفس الملحوظة كنسجلو هو أن خط تأثير القوة التي يطبقها محور الدوران عن البكرة يتقاطع مع محور الدوران. إذا عزم R حتى هو منعدم. إذا نكتبو القوة الثانية R c'est la réaction de l'axe de rotation. تأثير محور الدوران. On a remarqué que son moment est nul. La deuxième force, plutôt la troisième force, c'est la tension de fil du côté du chariot. On va l'appeler, cette force, c'est T1'. Ce qu'on remarque, on va remarquer que cette force, T1', tend à faire tourner la poulie dans le sens positif. Donc, c'est une force avec un moment positif égal M delta de T' égale plus T' 1 fois la distance qui sépare l'axe de rotation à la direction de la force T. Cette distance égale exactement le rayon grand R.
Donc c'est égal T fois R. غادي نشير لهاد الشعاع ديال R صغيرة باش ميوقعليش خلط ما بين القوة والشعاع. Donc c'est plus T prime R. Donc نرجعو. La troisième force. Le bilan c'est T prime 1. C'est la tension de fil du côté du chariot. توتر الخيط من جهة العربة. شنو استنتجنا؟ أن عزم T prime واحد تساوي زائد T prime واحد مضروبة في المسافة. القوة الثالثة هي توتر الخيط من جهة الجسم S جوج. La tension de fil du côté la contre-charge S2 اللي غنمثلوها c'est T prime 2. Si on va bien, la tension T prime 2 la poulie dans le sens opposé au sens positif. Donc, le moment de T prime 2 serait négatif. Son expression M delta T prime 2 égale moins T prime 2 fois la distance R qui sépare l'axe de rotation à la direction de la force T prime 2. Donc, la quatrième force dans l'inventaire, c'est T prime 2. C'est la tension du fil du câble du côté de S2. Son expression T M delta T prime 2 égale moins T prime 2. M delta T prime 2 égale moins T prime 2 multiplié par R. Donc, كنطلب منكم هذاك تصاوبوا معايا هذا الجزء هذا نقلوه في الورقة باش نرجعو العلاقة الأساسية للديناميك ونعوضو فيها العزوم بالتعابير ديالها. Donc, en remplaçant dans la relation fondamentale de la dynamique de rotation, on obtient l'équation. Le moment du poids de la poulie égale 0. Le moment de la réaction de l'axe de rotation 0. Le moment de la tension côté chariot égale plus T'1 multiplié par R. Et le moment côté contre masse, c'est T'2 multiplié par R égale le moment d'inertie, G delta, multiplié par l'accélération angulaire. Le fait que la corde est sans masse ou bien de masse négligeable va nous permettre de conclure que si on prend comme système étudié la portion de câble entre le chariot et la poulie et on applique la deuxième loi de Newton. La deuxième loi de Newton va nous permettre d'écrire que la somme des forces T'1 plus T'2 égale la masse fois l'accélération. Le fait que cette portion est sans masse, cela va nous permettre de conclure que T'1 plus T' plus T1 égale vecteur nul. De ce fait, T1 va être égal à T'. كتلاحظوا معايا أن الخاصيات ديال الخيط سمحوا لنا في المرحلة الأولى كونه أنه غير قابل للامتداد من كابل inextensible أننا نستنتج أن التسارع ديال العربة سيساوي تسارع الكتلة. كتبنا قبيلة بأن A1 A2. الخاصية الثانية ديال الحبل أن الكتلة ديالو مهملة أو أنه بدون كتلة غيسمح لي أنني نربط التوتر الذي يطبقه الحبل على العربة مع التوتر الذي يطبقه الحبل على البكرة، وبالتالي كنستنتجو بأن T'1 كتساوي T1. بنفس الطريقة غيمكننا نربطو التوتر T'2 مع T2. في نهاية المطاف غادي نمشيو نعوضو هاد جوج علاقات في المعادلة اللي توصلنا لها باش غادي نكتبو في نهاية المطاف أن هذا T'1 راه بينا الآن أنه هو T1. اسمحوا لي هنايا كاين هنايا واحد الناقص T'1 في R ناقص T2 في R غتكون كتساوي G دلتا تيتا دو بوان
تيتا دو بوان هي التسارع الزاوي، وعندنا علاقة ما بين التسارع الزاوي والتسارع الخطي. العلاقة كتقول لي بأن نعلم أن l'accélération linéaire c'est le rayon multiplié par l'accélération angulaire. Donc l'accélération angulaire, c'est l'accélération linéaire divisée par le rayon R. Finalement, on aboutit à l'équation T'1 moins T'2 facteur R, c'est égal à G delta A, l'accélération linéaire, divisé par R. Ou T'1 moins T'1 moins T1 moins T2 égale G delta l'accélération A sur R au carré. فشنو غادي نلاحظوا هنايا؟ نلاحظوا بأن العلاقة المعادلة الثانية ضافت لنا مجهول آخر اللي هو التوتر تي جوج، وبالتالي الآن حنا أمام ثلاثة ديال المجاهيل اللي هما التسارع والتوتر تي واحد والتوتر تي جوج. في هذه المرحلة يلا عندنا معادلتين، وبالتالي حنا محتاجين المعادلة الثالثة باش في نهاية المطاف غادي يكون عندنا ثلاثة ديال المجاهيل وثلاث معادلات، وبالتالي يمكننا نلقاو الحل للتمرين ونحددوا هاد المجاهيل الثلاث اللي هما التسارع والتوتر تي واحد من جهة العربة والتوتر تي جوج من جهة الجسم اس جوج. فغادي تاخدو معايا العلاقة جوج، تاخدو معايا الله يرضي عليكم من الأول من هنا من هنايا وحتى توقفوا عند هاد الشريحة هادي، ناخدو هاد العلاقات هادو من بعد نشوفو هاد الثانية وشرحنا كيفاش دزنا من هاد لي تي بريم ان حتى لتي ان، وضفنا كون أن الخيط أو الحبل بدون كتلة أو كتلته مهملة، باش في نهاية المطاف كنحصلو على العلاقة الثانية، المعادلة الثانية هي التي تحاولوا تكتبوا معايا. المرحلة الأخيرة الآن هو أننا غادي نبدلو المجموعة المدروسة، ناخدو كمجموعة مدروسة الجسم اس جوج ونطبقو عليه العلاقة الأساسية للديناميك، القانون الثاني لنيوتن. مادام الجسم اس جوج ينجز تصاعد على شكل إزاحة مستقيمية نحو الأعلى. إذن في المرحلة الأولى خدينا كمجموعة مدروسة العربة le système étudié était le chariot S1. Par application du deuxième principe de Newton, le principe fondamental de la dynamique, on obtient l'équation 1. Dans la seconde étape, on a choisi comme système étudié la poulie. Par application de la relation fondamentale de la dynamique de rotation, on obtient l'équation 2. Donc, je vais arrêter l'enregistrement à cette étape. Je vous demande de terminer l'exercice par le changement de système étudié, d'aboutir à l'équation 3 et d'écrire l'expression de l'accélération en fonction de ce qui est demandé dans la question. C'est l'accélération linéaire A du mouvement en fonction de M1, M2, grand M, G et alpha, et de calculer sa valeur. دونك دابا الآن اللي مطلوب هو أننا نكملو التمرين، وكنأكد على هذه المسألة أنني كنتظر الإجابات ديالكم وأنكم تحددوا لي التعبير النهائي ديال التسارع أ بدلالة الكتل M1 M2 والكتلة M ذكرة، تسارع الثقالة وزاوية الميل ألفا، وحساب قيمتها.